Alors اليوم كان واحد الاجتماع في مقر حزب الاصالة والمعاصره عن منظمة شباب الاصالة والمعاصرة مع ممثلي الهيئة الوطنية ديال طلبه الطب والصيدله وطب الاسنان. تم خلال هذا الاجتماع الانصات بتمعن في الحقيقة وبتدبر المطالب ديال الطلبه، وفي نفس الوقت حاولنا كمنظمه شباب الاصالة والمعاصرة نقربوا وجهات النظر ونعرضوا مجموعة ديال الاقتراحات اللي جات من عند الحكومة فيما يخص الملف المطلبي ديال طلبه الطب وطب الاسنان والصيدله. خلال هذا الاجتماع كانت مجموعة ديال الاراء، كان تبادل ديال وجهات النظر. حقيقة واحد الاجتماع اللي تعرفنا فيه على هاد الطلبة اللي بينوا على واحد روح وطنية عاليه، شرحوا لنا وجهات النظر ديالهم. حنا في نفس الوقت حاولنا نسالوهم مجموعة ديال الاسئلة اللي كتدور في الشارع الوطني، وكذلك حاولنا ان نعطيهم مجموعة ديال التصورات الخروج من هذا النوع ديال الازمة اللي كاينه. كنتمناو ان هذه المبادرة اللي كتمشي في السياق ديال الحل ديال هذا المشكل اللي طول حاليا فيما يخص الامتحانات ديال الطلبة ديال الطب، نحاولوا انه يوصل لواحد النهايه. وفي نفس الوقت كنتمناو ان هذا النوع ديال المبادرة تكون هي واحد البادرة باش وجهات النظر يزيدوا يتقربوا ونحلوا هذا المشكل ان شاء الله.